صباح الخير ولا السلام عليكم. هادي البارح شتو النو اللي صبت بالجمعة، شتو كيفاه مبالكم يعني. شوفوا على الكيف، هي صح صبت على الكيف، بصح شوفوا كيفاه الطاقة تعمرت ميمان، والله تعمرت. شا كيفاه مسحتها، parce que لو كان ما نمسحهاش والله تولي في حالة تصدد وما عندي ما نقول لكم. والسبت ثاني مخ يصب الحجر هيه، والله قلت لازمني نضرب عليها طلة. عندكم الانسان لازم يستحفظ بحاجته والله، sinon الدنيا غالية وكل شيء. هذه القرصة درتها لها من البارح، نمد لكم المقادير parce que اللي صورني على بالكم كان حط في روحه في البداية او قاعد يصور فيا. هاكو شفتوا القوام تاعها. شوفي يا سيداتي، 4 حبات عظام اضربيهم وحدهم بال batteur وحدهم، ومن بعد جيبي طاوة ولا كاسرونة هكا سخني فيها 2 كيسان ماء، 2 كيسان ماء، ماشي تغليها بزاف، سخنيها برك دفيها. كي تدفيها حطي فيها مغرفة خميرة تاع الخبز ومغرفة سكر، راكي معايا، ومغرفة سكر، وحركي هكا بالمغرفة يتخلطوا مع بعضهم. ومن بعد حطي لها 2 كيسان دقيق ونص كاس فارينة، نص كاس فارينة وباكي خميرة تاع الكاطو، راكي تبعتوني، وباكي خميرة تاع الكاطو. ومن بعد كبي عليهم هادوك العظام اللي ضربتيهم وحدهم بال batteur، وضربي هذاك الخليط كامل مع بعضه. بصح قبل ما تكبي العظام شوفي الساعة كان الواحد تاعك تما دار برد هكا شوية، اضربي هذاك الشي كامل مع بعضه. هاكي شتي القوام كيفاه جاني انا، مخي تبعتوني كيما قلت لكم، 2 كيسان دقيق ونص كاس فارينه. هنا صاي هي طابت، هاكو شتو كيفاه طابت. هاي الزبودات نديره حاله، انا نحبهم بالسكر بصح والله يعني بدلت خلاص من المروقي والقليه. لازم الواحد ساعة ساعة يروح هادو الحوايج التقليديين. عن بالكم القرصة لازم تكون عندها العيون، لو كان ما تكونش عندها العيون راهي ماشي صالحة. شوفوا انا كيفاه جاتني بالعيون على الكيف. شوفي يا سيداتي حبيبتي، تبعي برك المقادير اللي مديتهم لك. العسل هادي راهي حرة والدليل، شتو كيفاه نحل يعوم في العسل. هنا خالتي تحبهم بالعسل، هي هما ثاني والله ملاح بالعسل. تعملكم العسل الحرة راهي يعني ما نهضروش فيها، راهي فوائد. وهذه على بالكم درت تما 2 قرصات فوق بعضاهم، دوك تشوفوا كيفاه ثاني والله على الكيف. دوك نعت لكم عن بالكم حتى مش بيعة والله. شوفوا كيفاه طابت لي. عن بالكم السكر لازم تحطوه، والله لازم تحطوه كيما ديروا في كيما تعودوا تبريباريو فيها، حطوا مغرفة تاع السكر لازم. شهية طيبة يا أختي، هاني نعتلك ني لحم ني والو، الدقيق عندك، السكر عندك، الفارينة عندك، الزبدة لكان ما عندك شيء في الحانوت، وانتيا درتيها لهم عشاء يتعشاو والله عادي خلاص. وهادي اليوم الصباح صبحت نغسل في هذا تاع الماعن، parce que لازم نغسلو، لازم في السمانة على الأقل مرتين نغسلو، parce que بيض أول حاجة بيض، وتاني عملكم يبان فيه كل شيء، وتاني حاجة لازم النظافة، النظافة من الإيمان. عمبالكم الحاجة اللي نستعملوها بزاف لازم نغسلوها، ما فيهاش. هكا كيما هذا تاع الماعن راهو مسكين يستعمل الفطور تاع الصباح، الغدا، قهوة تاع العصر، العشاء، تسمى لازم نغسلو. حبيت تسمى ننشطكم ونحفزكم. والله كيما قلت لكم انا هذا الهدف تاعي من القناة هذه، والله ننشطكم اقسم بالله العظيم، ونعتلكم الغدا والعشاء بطريقة بسيطة جدا، باسكو احنا الطبقة المتوسطة ونسعفوا بعضنا. والله مخي قلتها لكم قداه مرة، انا هذه القناة ما ديت منها والو هاد الساعة، واني بالك المجهود اللي درتو كان بزاف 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 بزاف، والحمد لله راني ندير في حاجة فيها الفايدة، تما فيها الفايدة. المحتوى تاعي ثاني مليح فيه الفايدة. الفايدة تاعي انا من القناة تاعي هذه كيما قلت لكم ننشطكم ونحفزكم ونمد لكم ثاني كيما قلت لكم، فكرات على الغدا على العشاء، تدابير ثاني اللي نعرفها اقسم بالله العظيم. نتمنى برك تعاونوني كيما انا قاعدة ننشط فيكم. وراكم تشوفوا كيفاه هاني نحك في هذا تاع العين. والله انا حطيت الجافال، حطيت زيس، السيمة هكا، السيمة على بالكم مع الوقت باسكو الماء بزاف، الماء بزاف تصفار، مهما نحكوها مهما نديرو لها تصفار. كاش نهار نجرب لها الخل، يقولوا تاني الخل مليح. وكيما نجرب الخل تاني نشاركو معاكم. انا قلت لكم انا في طبيعة لازم الحاجة اللي نديرها نعتها لكم، صدقوني يا ربي شاهد عليا. بالكم كي ندير هكا الحاجة ما نصورهاش تبان لي، الحاجة هذيك ما مديتلهاش حقها، باسكو علاه ما نعتلكمش على بيها. توجور تليفون في يدي، اي حاجة نديرها تصور صور. حتى التليفون تاعي دار فيه ستوكاج، صح نورمال عادي. المهم ندير الحاجة فيها الفايدة. هيا يوم موفق للجميع. وراهي اليوم راهي السحاب، بالك انه راهي عادي تصب، اللهم يا ربي غيثا نافعا. هاي النتيجة الاخرى كيف خرجت لي، تبرق على الكيف. نتمنى برك نكون مديت لكم حاجة مليحة استفدتوا منها. شفتوا القرصة، القرصة راهي مليحة بزاف، بالكم هي مليحة في البرد هادي. كما كنت في لاكويزين قاعدة ندير في التنظيفات. هيا سلام حبايبي، الى ملتقى.